والآن مع كلمة فضيلة الأستاذ الدكتور الشيخ محمد عبد المقصود نائب رئيس الهيئة الشرعية للحقوق والإصلاح. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سيد الرئيس، السادة العلماء الأفاضل، إخواني وأبنائي شعب مصر، أحييكم على هذا الحشد الساخن الدافئ الذي يدل على تفاعل شعب مصر مع جميع القضايا العربية والإسلامية. وصدق النبي صلى الله عليه وآله وسلم حين بين أننا في رباط إلى يوم القيامة. علينا أن نتذكر هذا جيدا، فإن كان المسلمون سيتحولون إلى جنود حتما لا محالة، كما أخبر الصادق المصدوق صلى الله عليه وآله وسلم في حديث ابن حوالة رضي الله عنه، وهو حديث عند أحمد وأبي داود والترمذي، بين عليه الصلاة والسلام أن الناس يوشك أن يتحولوا إلى جند في الشام، وجند في اليمن، وجند هنا وهناك. فسأله ابن حوالة قال: خر لي يا رسول الله، أي اختر لي. فقال: عليك بالشام، عليك بالشام، فإنها خيرة الله من أرضه، ويجتبي إليها خيرته من خلقه صلوات الله وسلامه عليه. الشام خيرة الله من أرضه، ويجتبي إليها خير خلقه تبارك وتعالى. إخواني الكرام، إن هذه المؤامرات التي تهدف إلى إخراج سوريا من خريطة أهل السنة ومن المواجهة مع اليهود وأعداء الإسلام، هذه مؤامرات أعلم يقينا من كلام الصادق المصدوق صلى الله عليه وآله وسلم أنها مؤامرات فاشلة، بل إن سوريا ستكون في قلب الأحداث الجسام التي تقع في العهد الأخير. لقد روى الإمام أبو داود عن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن فسطاط المسلمين يوم الملحمة النهائية التي تحسم لصالح المسلمين، إن فسطاط المسلمين في الملحمة بالغوطة إلى جانب بلد يقال له دمشق من خير بلاد الشام. وثبت في صحيح مسلم عن النواس بن سمعان رضي الله تعالى عنه أن المسيح ابن مريم عليه السلام حين ينزل في آخر الزمان ينزل عند المنارة البيضاء شرقي دمشق عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. فإذا محاولة إخراج سوريا من مواجهة أعداء الإسلام محاولة فاشلة، وإنما هو ابتلاء لجميع المسلمين في الأرض. هل تناصرون إخوانكم أم لا؟ إذا فسد أهل الشام فلا خير فيكم، هكذا قال عليه الصلاة والسلام في حديث قرة بن إياس رضي الله عنه: إذا فسد أهل الشام فلا خير فيكم، ولن تزال طائفة من أمتي منصورة لا يضرهم من خذلهم حتى تقوم الساعة.
فنسأل الله أن يجعلنا من هذه الطائفة المنصورة. إخواني الكرام، لا أحب أن أطيل عليكم، ولكنني أذكر بالجهاد في سوريا. وقد يكون الجهاد بالمال مقدما على الجهاد بالنفس في بعض الأحيان، لا سيما إن احتاج الأمر إلى كفاءات. وقد ثبت عند أبي داود عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير إلا تنصروه فقد نصره الله. ثم قال بعد ذلك عز من قائل: انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله. إخواني الكرام، أختم كلمتي بنداء أوجهه إلى السيد الرئيس، أسأل الله أن يحفظه من كل سوء وأن يمده بمدد من عنده وأن يهيئ له البطانة الصالحة التي تعينه إذا تذكر وتذكره إذا نسي. مهما استطعنا سيادة الرئيس أن نستغني عن هؤلاء الأنجاس الذين يسبون أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم، مهما استطعنا أن نفعل هذا فعلينا أن نفعله، والحرة لا تأكل بثديها. وينبغي أن أعلم أن التركة ثقيلة وأن القرارات السياسية بيد الرئيس والمسؤولين المعاونين، لأنه يرى ما لا نرى ويعرف ما لا نعرف، لكنها عواطف أحببت أن أسمعها للسيد الرئيس والإخوان الحاضرين. وأسأل الله عز وجل أن ينصر الإسلام وأن يعز المسلمين وأن يجعل يوم 30 من يونيو يوم عز للإسلام والمسلمين وكسر لشوكة الكافرين والمنافقين. اللهم رد كيدهم في نحورهم واجعل تدميرهم في تدبيرهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. اللهم انصر دينك وعبادك الصالحين واجعلنا منهم يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.